أعراض أمراض القلب. ما هي الأعراض اللي لو جات لك لازم تروح لدكتور قلب أو دكتور باطني وتتأكد إن قلبك كويس؟ وفي حاجات تخفى على ناس كتير أو بيكون الوقت ضيق إنك أنت تعرف إن ده من أعراض القلب، وكل ثانية بالنسبة لمريض القلب مهمة. الموضوع ده يهمك، تعالوا كده نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناه طب ببساطه، وهدخل في الموضوع على طول. ما هي اعراض مريض القلب؟ اعراض مريض القلب ده ممكن تنقذ حياتك او حياه حد من الاسره لو انت لاحظت الاعراض دي، تاخده وتروح بيه المستشفى او تروح بيه الطبيب. نمره واحد، الم الذبحه الصدريه، انه بيحصل ضيق او ضغطه في منتصف الصدر يمتد للذراع الايسر او الفك او الكتف او الظهر احيانا، ويزيد مع المجهود والتوتر، ودايما بيبقى معاه عرق، والمريض بيبقى دايخ جدا، والألم بيبقى حارق أو نابض. دايما كده المرضى بيوصفوا لنا إن الألم بيبقى زي حرقان شديد أو نبض. ممكن يبقى الحرقان ده من المعدة، رسم القلب هيبين بقى، أو يخف بالراحة، أو يخف بتناول الأدوية الموسعة للشرايين. يبقى دي كده في بعض حالات مثلا الذبحة الصدرية المستقرة، لو ادانا له وجات له قبل كده فهو واخد معاه ادويه موسعه للشرايين، فاول ما بيحس ان الشرايين ضاقت قوي ياخد دواء موسع للشرايين يرتاح. نمره اتنين، ضيق النفس، صعوبه النفس والشعور بان الهواء لا يكفي لدخول الرئتين، خصوصا بعد نشاط بدني، تلاقيه مشي شويه وداخ وتعب وقعد، او معاه كمان تورم في الكاحلين او الساقين نتيجه لاحتقان السوائل في الجسم، مع فشل القلب في ضخ الدم بفاعليه. فده برضو لازم تروح للدكتور لو لقيت فيه تورم في الكاحلين، لو لقيت فيه ضيق في النفس، لو لقيت انه المريض سواء حضرتك او حد من العيله مش قادر ياخد نفسه، ما تسكتش عليه، بتعمل له رسم قلب ونطمن على القلب. نمره ثلاثة، خفقان القلب. خفقان القلب يعني ايه؟ كلنا القلب بتاعنا بيدق بس انت بتحسش بيه. فابتديت تحس بيه، كان القلب حاسس قلبه بينبض كتير، وتقيس النبض تلاقيه عالي جدا. ممكن في دلوقتي اجهزه لقياس النبض مع اجهزه الضغط، او في اجهزه لقياس النبض في الصباع. لو لقى النبض اعلى من 100، لا ده لازم يروح للدكتور، لان كمان خفضان القلب ده ممكن يبقى مصاحب لضيق في الصدر او الم الذبحه اللي احنا اتكلمنا عليهم في نمره واحد ونمره اتنين. نمره اربعة، الدوار والاغماء المفاجئ، بيحس انه دايخ قوي كده لثواني، ساعتها برضو لازم نروح بيه للدكتور، بالذات لو سنه كبير شويه. نمره خمسة، تورم القدمين، قلناها، انتفاخ الكاحلين او الساقين واحيانا البطن، ده بسبب تجمع السوائل، ده عاده لضعف قدره القلب على ضخ الدم وترجيعه للدوره الدمويه الصغيره. فده لو حصل ورم في الرجلين لازم برضو المريض ده يكشف عند دكتور القلب. نمرة ستة، التعب والإرهاق المزمن. هتقولي ده عندنا كلنا، لا بس مش من مجهود بسيط. يعني واحدة قامت تطبخ تعبانة ودايخة مش قادرة تكمل، لو مش قادر تكمل حياتك اليومية، لو مش قادر تروح الشغل، لا لازم تكشف ونطمن على القلب، لأن طبعا التعب والإرهاق ده ممكن يبقى سببه ضعف تدفق الدم والأكسجين للعضلات والأنسجة نتيجة لقصور القلب في تأدية وظيفته. نمرة سبعة، عرق وغثيان وقيء، عرق شديد جدا وقيء شديد جدا، وما عندهاش مشاكل في المعدة، فده برضو نعمل رسم قلب ونطمن. آخر حاجة، وكنا وصلنا إلى مراحل بقى متقدمة من ضعف وصول الأكسجين إلى جسم الإنسان، زرقة في الشفتين، الشفة العليا أو الشفة السفلية، ده بيبقى بقى عنده إيه؟ بنقول عليها سينوزس، يعني ازرقاء في الشرايين اللي بتوصل الدم للشفتين، كمية الأكسجين مش كفاية. زمان في الطب قبل بقى الفحوصات الشديدة والبتاع كان الدكاترة بيشخصوا كده مشاكل في القلب تبان إنه حصل ازرقاء في الشفتين. يبقى دول أهم الأعراض القلبية اللي تستدعي فورا العناية بالإنسان البالغ. يعني باختصار كده، ألم وضغطة في الصدر، ضيق تنفس مفاجئ أو شديد، إغماء مفاجئ أو فقدان وعي، أو خفقان سريع جدا أو غير منتظم مع دوخة وألم في الصدر. ده بالنسبة للكبار. طب بالنسبة بقى للأطفال، ودي بقى نقطة مهمة جدا. أولا الأطفال
اكتر حاجه الامهات بيلاحظوها زرقه حوالين الشفتين او في الوجه، يبقى الولد يبقى وشه يا جماعه ازرق كده زي ما انتم شايفين في الصوره، او تنفس سريع جدا جدا. على فكره إن التنفس والنبض في الاطفال اعلى من الكبار، دي كلها علامات نقص اكسجين، سواء الزرقان او التنفس السريع، يبقى الطفل مش واصل له نسبه اكسجين كفايه، ودي طريقه قلبيه تحتاج انك تاخديه يا اما لدكتور الاطفال يا اما المستشفى فورا. كمان الاغماء او فقدان الوعي او ضعف شديد مفاجئ، ما تقوليش اصله كان عنده برد امبارح، ممكن البرد ده زود المشكله، يعني هو كان عنده برد وبعد كده دخل بقى في مشاكل. وممكن نكتشف بالذات في الاطفال بعض العيوب الخلقيه اللي هي مش موجوده في الكبار، لانه الكبير كان الكلام ده حصل له بدري. فالطفل لما بيجي له اغماء بسرعه او بيفقد الوعي بسرعه، بيتكشف على قلبه بالتفصيل، ونشوف هل في صمام ما تكونش كويس، هل في صمام محتاج علاج، هل في صمام محتاج تحسن في وظيفته، مولود يعني الطفل والصمام ضعيف. كمان تعب شديد جدا بعد الرضاعة، المفروض بعد الرضاعة الطفل يرتاح، أو بعد اللعب، أو بيزرق أثناء البكاء بالذات عند الرضع، ده يشير إلى مشكلة قلبية خلقية أو مشكلة في القلب ويحتاج لتقييم الطب. بالنسبة بقى لألم الصدر في الأطفال الأكبر سنا شوية، والخفقان بتاع الصدر برضه في الأطفال الأكبر سنا شوية، ده مش منتشر، وإن كان بقى لو الطفل كان زمان بيجيله اللوزتين كتير أثرت بقى معاه على القلب، ممكن لا قدر الله تكون مأثرة على الصمام الميترالي، فمحتاج برضه الطفل اللي بيجيله لوز متكررة عشان ما يدخلش في مضاعفات التهاب اللوزتين اللي هو ممكن يأثر على الكليتين يا جماعة، وممكن يأثر كمان على قلب الطفل، وممكن يعمل له مشاكل في صمامات، ودي بتاخد وقت طويل عشان تتعالج، بيوصل معانا العلاج لغاية ما يوصل الطفل ل 21 سنة. دي كانت فكرة عن بعض الأعراض المهمة اللي حضرتك لو جات لك لازم تكشف عن دكتور قلب أو تروح مستشفى للطوارئ، لأنه الثانية مهمة جدا. وعايز أقول لكم بأمانة ونصيحة، افتحوا الطريق لعربيات الإسعاف. لو أنت سايق السيارة وبعديها عربية إسعاف أيا كان السبب وسامع صوت السرينة، افتح الطريق ليه، لأنه كل ثانية قد تفيد هذا المريض. احنا عندنا في أمراض القلب حاجة اسمها الجولدن 8 مينتس، يعني الثمان دقائق الذهبية. مريض القلب لو اتلحق واتعمل له انعاش طبي قلبي بسرعة هيتحسن بسرعة لو اتلحق في أول 8 دقايق. فلازم نوصل عربية الإسعاف بقدر الإمكان بسرعة، وطبعا هو معاه مسعفين شغالين أصلا بالإنعاش القلبي لو هو محتاج إنعاش قلبي في عربية الإسعاف. الدقيقة ليها تمن. اللي عايز يعرف تفاصيل أكتر عن طرق الإنعاش القلبي هتظهر الحلقة دلوقتي في آخر الفيديو. مستني أسئلتكم ولايكاتكم واستفساراتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب ببساطة.